السلام عليكم، معكم حمزة في Let's Play Minecraft Pocket Edition الحلقة الأولى. نضغط Create New. حسنا نختار يعني وضع Easy. My word سأسميه Let's go. لا حسنا، يعني في الحلقة القادمة سأرجع يعني اسمع، يعني ضغطت على بلاي من دون أن أشعر يعني. حسنا، المهم دخلنا العالم. حسنا، واو هذا جبل الصحراء. سندخل بالسيتينجز. وش يعني أريد هكذا، يعني بالدائرة أتعود على هكذا. أنا حسنا، هذا شكل كيف حسنا. هناك غابة. خرفان، أنا خرفان. حسنا، سنقطع هذه الشجرة. مثلا أنا أقطع بيدي يعني خشب قوة كبيرة. حسنا، أنا من الأول يعني حملت سكن مصطفى جيم أوفر. اكتبوا لي بالتعليقات هل أختار سكن آخر أو لا. حسنا، نحلل الخشب. 28. نصنع كرافتنج تيبل. نصنع ستيكس. سنصنع سيفين فؤوس وبيكاكس فقط أو وشافل. حسنا، نكون جهزنا وضعنا. حسنا، سأذبح الخرفين. كان هناك 3 خرفين. لا. حسنا، مستر شيب. أعطانا لحم مصفوف. كان هناك 3 خرفان. لا أعرف أين ذهبوا. سأبحث. أحتاج 3 خرفان. أصنع بصوفهم. أوكي، هنا اختبأوا. تعال أيها المستر شيب. سأقتل ذلك المستر شيب الآخر، يعني أحتاج أكل، يجوع اللعب. حسنا، وهناك دجاجة. دجاجتين. بصراحة واحدة. تعالي يا دجاجة. عطتنا صوف. استغفر الله. ريش ودجاج. مستر ثاني. لا. حسنا، سنكمل قطع الأشجار. أعجبني هذا المكان لكن بيت المؤقت يعني سأصممه يعني تصميم آخر. حسنا، سنبحث على جبل عادي. أوكي، هناك جبل. هناك حسنا حفرة أم كيفين وحفرة عادية. نأخذ الشافل، يعني نستفيد يعني من الستون من جهة الأخرى. البيت هذا بيت مؤقت، يعني من ناحية أخرى من المكان سيكون أفضل من بيت نهائي. ستون هذا الجبل. أوكي، قد حفرت كثيرا. مثلا أخذ البيكاكس.
حسنا الآن يعني لن يكون هذا في البيت. حسنا سأفكر هكذا، سأبلوكه. هنا كم حفرنا هكذا. وهنا سنحفر بلوكة ثانية، يعني مساحة بلوكة ثانية، وهنا مساحة بلوكة ثانية مرة أخرى. حسنا لقد جعت، علي أن أكل. تشيكن ليس مطبوخ، لكن يعني لن يفيدني، يعني سينقص مرة أخرى بسرعة. حسنا هكذا يعني صممنا يعني بيت مؤقت. حسنا بين الشمس، في الوقت باكر أحتاج كثير من الخشب. حسنا نكمل القطع. لا. حسنا كم من خشبة قطعنا الآن؟ 11. نحتاج شجرتين، هذا الشجر أو 3 أشجار، يعني نحتاج كثير من الخشب. نحتاج كثير من الخشب لنبني الحائط، يعني ليكون تصميم البيت مؤقت جميل. مثلا الآن نرجع للبيت. نسيت علي أن أقطع شجرة خشب أبيض، يعني لأصنع كل نباتي. أنا جعت لحمة ناقصة، لكن لم تؤثر في شيء. لكن إذا أدمجت يعني ستبقى قلوبي ناقصة. وإذا يعني أكلت تشيكن أو لحم أو بقر، تشيكن أو أي طعام، يعني جزر، أبل، يعني سيكتمل عدد اللحوم، وبعدها يكتمل عدد القلوب. مثلا هذا كرافتنج تيبل، يعني نزلوا تحديث سر ملونة في ماينكرافت. مثلا نحلل كل هذا الخشب حسنا، لكن الخشب الأبيض لا نحلله. حسنا نصنع باب، نأخذ شافل في مكان البيكاكس وأفعل هكذا حتى تكون مقدمة البيت جميلة. حسنا وهكذا. واو، جميل جدا. نفعل هكذا، نأخذ الأبواب. واو، جميل. مثلا ندخل البيت. بيتي هذا هو بيت بسيط مؤقت. مثلا أخذ الكرافتنج تيبل، و ليس لدي يعني ستون، مشكلة. سأخذ البيكاكس ويعني أكسر هذا الستون وأعوضه بالديرت وهو التراب. كل ستون موجود يعني بالأرضية فقط. كسر يعني نزعت السرير بالخطأ، آسف. حسنا لقد كملنا كسر الستون ونضع ديرت.
ديرت لا نحتاجها هكذا، يعني غرفة كلها ديرت، لكن يعني مثلا صنعنا فرنس، أضع السرير عندما يأتي الليل يعني أنام لكي سيأتي الليل على كل حال. سأضع يعني خشب، إذا لم يكن لديك سرير يعني وفعلت بيت سيأتي الزومبي يعني يطرقون الباب، إذا ضع خشبتين يفتح الباب واضربهم، هكذا لن يجري لك أي شيء. سأنام حسنا، يعني أشوي الخشب، سأشوي هذا الخشب ترون كل نباتي. حسنا لا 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 لا. حسنا نضع الخشب العادي، وحصلنا يعني نحتاج 2. سأصنع فرنس ثاني، يعني الفرنس الثاني للطبخ، يعني أطبخ الطعام. أضع دجاج، أحب الدجاج أنا. حسنا ونضع خشب نشوي به. لقد أتى الليل يعني سأنام. أوكي لقد استيقظت. أخذنا تشيكن، هنا التشيكن سأأكله. هناك زومبيز، ليس هناك أحد. سنكسر الخشب. حصلنا على 5 كول نباتي. أصنع ستيكس هذا. 6 ورش، عدد جميل. حسنا لما يعني إذا أتى الليل يعني سيكون المكان جميل. حسنا هكذا نورنا المكان، وبقي الشموع يعني نشمع المكان، هذا المكان، أو يعني أشمع هكذا، أضع شمعتين نحتاج. حسنا إن شاء الله لا يكون كريبر. لا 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 لا, لا. تعال كريبر صديقي. أوه. اذهب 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 اذهب، أحتاجك. اذهب. انفجر. حسنا على كل حال انفجر. لن اندمجت، رجعت قلوبي. يعني صدمت مرة، يعني لما رأيته يعني خفت كثيرا. الكريبر يعني ينفجر. حسنا لكن إذا يعني يكون لدي دروع لن يفعل لي شيء، يعني حتى قلوبي لا تنقص. حسنا شمعنا يعني المكان قليلا، أو توش بجانب بعض لا نحتاج. حسنا إذا سنضعها فوق البيت، هو هذا المكان يعني سيكون ظليل. حسنا شمعنا يعني قليل المكان. ندخل البيت. أصنع تشيست، يعني تشيست. أصنع يعني صندوق كبير، يعني أضع هنا، يعني أول ما يدخل البيت يجد تشيست. حسنا في هذا التشيست يعني سنضع أشياء لا نحتاجها. 3 لحم مثلا، 6 لحم خروف، كل شيء. حسنا وفقط هنا وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى أن المقطع أعجبكم. اضغط لايك واشترك وفعل الجرس. مع السلامة.